أخبارك يا عاكف؟ سيدي كانوا مخططين يغتالوا ضياء الدين، بس وصلنا بالوقت المناسب. طمني كيف وضعه؟ منيح سيدي، وهلا مرافقينه لباب بيته. عاكف، بويرة صار بإيدنا، وهلا كارا مسكه بال KGT وعم يحقق معه. شوفهم بس تخلص. ماشي سيدي. شو خير، صاير شي؟ صاير كل شي منيح. بويراز بالتحقيق. كارا هلا بيكون مكيف. خلينا نوصل قبل ما يقتله، خلينا نلحق كم سؤال. ما بعتقد يقتله بهي السرعة، لا تخاف رح نلحقه. ماشي بكتاش. شو صار نديم؟ عاكف والشباب جايين؟ جايين عمي. منيح. على مهل شوي مشان يلحقونا. جهاد، لف من وراهم بسرعة، يلا الحق. عمي. هاي نورة، وقعنا بكمين، وجهي شامل لمحل ما نحن موجودين بسرعة. عمي، عمي. سيدي، ضياء الدين مشي حاله. مثل ما قلت لك، مبروك علينا الهدف. كيف وضعه؟ عم ينزف معلم. بعد هيك. ضياء الدين. ذو الفقار آغا وصل. بحجر واحد عصفورين، صيدوه كمان. وصلهم فريق الدعم. بحجر واحد مجزرة عصافير. لا تضيعوا وقت، اضربوا لنا عاكف لنمشي. أرمجدون. شامل. يا طلحات. طلحة تتحمل. سيدي، صبنا عاكف. صار فينا نمشي. رح ننسحب. عاكف، شد حيلك عاكف. طلحت، طلحت.